بسم الله الرحمن الرحيم. دعاء نور. اللهم يا نور تنورت بالنور، والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رعوف لبيك وأكرم لبيك. وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك، وصلى الله على خير خلقك محمد وآله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين.